كنطلب من الله ومن راجلي يسمح ليا. خداني نهار الاول نصبت عليه انا ودارنا، كذبني عليه، قالوا ليه دارنا راه عزبه ما كتخرج ما كتدرج ما حتى حاجة، نقية مزيانه. حتى انا كذبت عليه قلت ليه راه عزبه، ما عمرني ما عرفت شي واحد. من بعد هادشي كامل من ورا الكاغط اكتشف الحقيقة، عرف انا ماشي عزبه، عرفني مبليه، عرفني كنشرب كنشيش كنتحشش كنتقرقب كندير كلشي، كاع البليات كنديرو. من ورا هادشي ملي نعرف الحقيقة قال لي اش هادشي بنت الناس، قلت ليه هادشي اللي عطا الله. طلبتو قلت ليه سترني، قلت ليه بلا ما، قلت ليه راه دارنا تا هما راه عارفين هادشي، راه كذبوا عليك نصبوا عليك هادشي اللي كاين. صافي سترني، كمل معايا، صافي دار ليا داري، عيشني بخير، ما خصني تا خير، يعني مخصوصة من حتى حاجة، يعني اللي بغيتها كيجيبها ليا، اي حاجة، يعني ما خصني حتى حاجة، يعني راجل بمعنى الكلمة كامل ومكمول. كان هو خدام في القهوة، كيمشي للقهوة يوميا خدام، انا كنبقى بوحدي في الدار، هو كيخرج كيمشي للقهوة، انا كنخرج يوميا كنخرج كنفسد كاع داك المدة كاملة اللي هو خدام. من وراها كنشد 4 شهور تاني نفس المشكل، داك المدة ديال 4 شهور تاني كاملة كنخرج كنفسد. من ورا هادشي خرج في ال meuble ديالي، كنت صاحبت مع الخضار ودخلت عندي للدار، كان تا هو كيدخل عندي يوميا واحد الفترة وكنعرف، وخرجت تاني للزنقه فسدت، كان يوميا كنت كنخرج، يوميا كنخرج. عرفت شحال من واحد في الزنقة اللي كنعرفو كنجيبو للدار يوميا. من بعد هادشي الناس اللي في ال meuble تحت ساقوا الخبار قالوها لراجلي، وانا خفت وانا نهرب، هربت مشيت لسيدي رحال. ملي خرجت من حدا الدار ركبت في طوموبيل، الطوموبيل الاولى وصلتني من داري حتى المدينة فسدت معاه، الطوموبيل الثاني من المدينة حتى لسيدي رحال حتى هو فسدت معاه. وصلت لسيدي رحال لقيت خويا كيتسنى فيا وراني الدار، مشيت تاني الدار اللي حدانا جارنا في ال meuble السفلي لتحت هو فسدت معاه، بقيت تا هو معاه شحال وانا كان مده 8 ايام، شي 8 ايام، مده 8 ايام وانا كنعرفو. خرجت تاني تمايا حدانا في سيدي رحال تاني نفس المشكل، جوج الناس تما حدانا في سيدي رحال في الدرب تا هما فسدت معاهم. من بعد من هادشي دوا معايا راجلي وعيط ليا وقال لي انا عرفت كلشي، راه عرفت كاش كديري واش كديري واش كديري واش كديري، عرف الحقيقة كاملة. قال لي انا راه عرفت كلشي، قال لي دابا اشنو، واش بغيتي تطلقي ولا بغيتي ترجعي ولا اشنو بغيتي؟ قلت له انا بغيت نرجع للدار، بغيت نرجع لداري.